أزول حبابي وحباباتي. voilà كيما راكم تشوفوا راني حاطه طابله وفيها كاع انواع الكاطو كيما راكم تشوفوا. راح نبدا لكم ندير لكم ال zoom ونبدا لكم بالوحدة. هذه حبيت نشارك معكم الكاطو اللي درناه في العيد، وعبالي بلي بزاف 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 منكم قالوا لي دي هي ورينا ال gâteau. Voilà هذا الكاطو اللي راكم تشوفوا فيه دركا يسموه كاطو تاع التميرات. هذا تشارك بعدا، هذا مشوك، هذا ماما شو اللي هذا بيمو، هذا تاع البيمو، مو هذا ماما اللي حدا بيمو تاع flan rose، هذا تاع flan. او تعرفوا شحال شبابات تاع flan. شوفوا كي تحلوه الداخل تكرطوا حبه تلقاو فيها الداخل ب les couleurs، فيها les dragées، شوفوا مزوقينها حاجة top. هذا اللي حداه coquillage. Voilà شوفي كراه جاي شباب مع الشيكولا وكل شيء. هذا اللي راه حداه ماما شهاد الحي انواع تاع المكسرات، هادو كاع انواع تاع المكسرات راهم هنايا وراهم من دمتهم درتهم في كاطو. هذا قريوش، هذا ماما هذا صابلي، واه هذا صابلي، هذا مقروط. Voilà هذه بقلاوه، هذا تشارك، هذه ماما شايله هذه هذا خدمتها انا تاع الكاطو تاع الكاليطه، هذا كاطو تاع الكاليطه. وهذا الكاطو انا وماما تخترعناه وصنعناه وكاش نهار نديره نوريه لكم. هذا ماما شواله هذا تاع ال gaufrette. Voilà هذا كاطو تاع ال gaufrette، وهذا نجمات تاع الصابلي ورانا مزوقينه كيما هكا. هذا بوسوله مسو. Voilà هذا كاطو تاع الصابلي ورانا مزوقينه كيما هكا، جا vraiment حاجة top وحاجه شابه. هذا كاطو ماما هذاك اسمه هذا عريش، وهذا العرايش. Voilà هذا العرايش. هذا العام ما رانيش انا درت كاع ال gâteau parce que كنت دقيقة ماماتي، parce que كنت خدامه ولاهيه. Voilà هذا هو كاع الكاطو اللي درناه، نتمنى يكون عجبكم. الا كان عجبتكم حاجة spéciale قولوا لنا، مور العيد رانا نعاودوها لكم. شو هذا؟ هذا ما صورتيش تاع noix de coco. هذا تاع noix de coco؟ قلت لك ماماتي، قلت لك هذا تاع ال gaufrette. وينه؟ انا قلت لك هذا تاع ال gaufrette بصراحة. Voilà درت لي ماما تصحيح، قلت لي هذا تاع gaufrette وهذا تاع noix de coco. Voilà هذا تاع gaufrette وهذا تاع noix de coco. اذا عجبكم كاش كاطو من الكاطوات اللي رانا دايرينهم هنايا، voilà نقدو مور العيد نوروها لكم كيش نديروها.